مرحبا انا محمود شوا من سوريا من ادلب جيت لتركيا بسبب الحرب اشتغلت هون سنتين ثلاث سنين بدون وزن عمل بدون سكرتا بفضلت منظمه جيز اشتغلت في فابريكة حالات تيكس الحمد لله بشتغل وزن عمل سوكرتا وانا كثير كثير مبسوط ومرتاح مرحبا انا مراد تالتشيك. 25 yaşındayım. Adana'da yaşıyorum. 3 yaşında bir kızım var. Adana Sanayi Odası ve Cihazet projesi kapsamında Ulusa Plastik'te işe alındım. Burada işe başladığımdan dolayı çok mutluyum. Çok düzenli bir hayatım oldu. Bu projede emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. اسمي باكوي مصري من سوريا مدينة حلب جيت على مدينة أضنة بسبب الحرب اللي صارت بسوريا عند أحد أقربائي اللي فترة أربع سنوات في تركيا اشتغلت منهم مدة معينة بشكل غير نظامي تعرفت خلال هاي الفترة على أحد الأصدقاء في غرفة صناعة مدينة أضنة أما اللي فرصة عمل عن طريق منظمة الجازة في معمل أصلان باش للتيل والبسامير والبراغي وتم تأمين إذن عمل مع سيكورتا وبشكر القائمين على غرفة صناعة أطنا وبرنامج الجيزة اللي أمل لي هالفرصة